شكون اللي قال لك العرب ما كيتفقوش؟ هما اتفقوا لك على تونس. واحد السيناريو صوبته فلسطين وسوريا، ويلي مخدوم. عرفتي تونس بحال شي واحد نيه، واخا تيقول لك راني مدواز وكذا، راه بحال هكاك طرا لتونس. دابا عيات ما تماركي على قطر الاول الثاني والثالث، وكتسنى يتماركا شي بيت لهيه، ولكن الاخرين مقصرين في التداريب. صافي شاف ديك فلسطين وسوريا في المجموعة ديالها، قالت حق هادو مساكن، هما راه خدموا عليها. فلسطين وسوريا تمسكنوا حتى تمكنوا، ولكن بانت اللعبه. عرب الخليج باغيين يصدروا فروق افريقيا، شي بقى بيناتهم يعني يعطيو الكاس لفلسطين، وبيناتها السعودية. اليوم دوك تريكت قريش، اليوم غنتلاقاو معاكم، وجدوا راسكم. اما كاينه فلسطين لا والو، كورة هادي انتم باش تبقى بيناتكم. وها انتم تشوف، عاد عرفنا باللي ان عرب اسيا عامرين حقد، عارفين باللي انه محسادين، ما باغيينش يعترفوا باللي ان عرب افريقيا مجهدين عليهم، باغيين يخدموا هاد الخطة ديال القوالب، فهمتي، المسرحيات. المهم كنتسناو المقابلة ديال السعودية والمغرب، كنتمناو السكيتيوي يفاجئنا ويخلي التشكيلة الاولى اللي لعب بها.